الصحة. في عالم مرضانة ترى. ها الحمد لله على السلامة، الحمد لله على السلامة خالد. الله يسلمك، الله يسلمك على السلامة. لسه على البارح جينا على الديمقراطي، ما نعرف عنهم شيء ولا يعرفون عنا شيء، جينا جديد. فالحستين قاعد يأمنونا، يجوز يأمنونا ما يجوز ما يأمنونا ما نعرف. أما البارح طبينا عليهم، البارحة تقريبا قبل القيادة بساعة. ما راح نقصر معهم وراح نعيشهم عيشة منيحة ونحط لهم الأمان إلهم ولأولادهم ولمكاناتهم من هذا المكان. أكثر من هيك ما راح نساوي لهم شيء، يضلوا بضيافتنا كم يوم بعدين عاد. بس هم لحد الآن متعصبين بهذا الدين وما أعرف شو نقاباتهم وشيتهم، عندهم نقطة خوف أكبر من هيك. نطلع اليوم باكر إن شاء الله بهاليوم إن شاء الله. قالت عندنا بالامانه احنا عندنا يعني طلعت ان شاء الله بعد يوم ان شاء الله بنسلم موبايلك.